This is for children of Gaza. We know that you have been suffering a lot. I am a very famous player, but you are the true heroes. أول شيء هذا الفيديو انتشر بشكل كبير على مواقع التواصل الاجتماعي، بس هذا الفيديو كان موجه لأهل سوريا بعام 2016، كلمة من كريستيانو رونالدو، وهذا هو الفيديو الحقيقي. This is for children of Syria. حتى لو كان هذا الشيء مفبرك، إلا أنه بالفعل رونالدو داعم للقضية الفلسطينية. يلي ما بيعرف، رونالدو طلع قبل بمرة بالشال الفلسطيني، هيدي هي الصورة أمامكم. رونالدو قبل مرة طلعت أخته دعمت مرة واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة أهل فلسطين. يلي ما بيعرف، رونالدو قبل مرة ابنه حط الكوفية الفلسطينية على راسه، وأيضا أم ولاده جورجينا حبيبته دعمت أيضا القضية الفلسطينية من أول الحرب، ورجعت مباشرة شالت الصورة لأن تعرضت لهجوم كبير من الكيان الصهيوني. وأيضا رونالدو قبل مرة طلع صافح كل المسؤولين لحتى يستلم الكأس، وما صافح المسؤول الإسرائيلي. حتقولوا ليه رونالدو ما دعم فلسطين من أول حرب؟ أنا بقول لك لأنه رونالدو أكبر مؤثر بالعالم، وبحال دعم حيتعرض لخطر كبير. بس مع كل هيدا رونالدو داعم لقضية فلسطينية.